اكو فد واحد مرته عشيته فاصوليا. بيكم؟ عادي. عندك عش فاصوليا مو وبالشتاء يا ورا العشا شنو؟ ايه، وبصل. ايوه. ولا ثوم. إيه. مغطيته بالحاف ونايم مع الشغل. يمه. بعد شو؟ اشتغل عنده شغل بالليل. زين هذا. اكو فد شيء اشتغل عنده بالليل. قام يعزف بوق بالليل. شلون؟ اي، فقالت له، فزت بالليل على صوت قوي من هاي الاصوات. هو شنو بوك؟ اي. شنو يعني؟ المهم يعني قالت له شنو هذا الصوت؟ قال شو القضية؟ الشركة تودي لي مسجات. قالت له هذا خامس message من السادس، شو القضية؟ ايش بيك؟ هسه الشركة تودي لك هاي الريحة شنو؟ قال يمكن ال SIM card عطل.